لكن الغريب أن يصبح العدو صديقا حميما يرعى ويربي، لكنه الحيوان. هنا قد تبدأ القصة بهذه القطة التي احتضنت أبنائها و9 كتاكيت تراقبهم لحظة بلحظة، فلا تغفل عن الجميع، وبحذر أيضا، ربما لن تعد تأمن لأحد. فلا تغمض جفنيها قبل أجفانهم لتعطي لهم أكثر من أبنائها. انسجام غريب في عالم الحيوان. الكل هنا آمن، العدو والصديق، في وقت أصبح الأخ يصارع أخاه دون رأفة أو رحمة، والابن يعق والديه. فهل نبدأ من هنا؟ إبراهيم الخرشة، التلفزيون الأردني.